ده هو هيبكي شاب زيه زي اي شاب رايح المدرسة، بيفتح باب المدرسة بيتنقل لعالم اخر، عالم مليء بالصحراء، بالحيوانات، بالمروضين، بكل حاجة تتخيلها يا صديقي. ناس بتطير وناس بتطلع نار من ايديها وناس بتختفي وحاجات كتير غريبة عليه. فيا ترى هيعمل ايه في العالم الواسع ده، وازاي هيرجع للعالم بتاعه؟ ده كله هنعرفه في ملخص اليوم، فعايزك بقى تجهز لنفسك عشان اللي جاي كله دمار، مفيش هزار. ويلا بينا. بيبدأ الانمي بتاعنا بطلنا هيبكي وهو بيجري من الوحش، وهو بيقول يا ريت حد عرفني ايه الكائن الغريب اللي بيجري ورا منه. فبيطلع له النظام وهو بيقول له ان الكائن اللي بيجري ورا منك ده فهو ارنب ذكرون، وبيسكت النظام على كده. فهو بيقول في نفسه هو الظاهر ان الواحد من كتر الجري بدأ يهلوس وبيفتكر حاجات غريبة، وفجأة بيتكعبل والوحش بيستغل اللحظة دي وبيهجم عليه. ولكن الهجمة بتيجي في الشنطة وهو بيقع الوحش بيخلص عليه. صدف والله صدف يا صاحبي. وهو طبعا بيصحى وبيكون قلقان لا يكون الوحش هيخلص عليه، وهو بيلاقي ان هو خلص على الوحش. فبقول يا ترى بقى اكيد الواحد يعني هيحتاج الوحش ده وهيحتاج ان هو ياكله، بما ان هو جه في مكان غريب مش فاهم في اي حاجه. فبيطلع له النظام لتاني مره وبيقول له ايوه ان الاكل ده صالح وينفع تاكله. فبقول والله كويس، في نظام وفي دنيا، بس انا مش عارف انا جيت العالم ده ازاي. هو بيحاول ان هو يفهم اكتر. فبيقول له النظام طب قيم لي كده الارض. فبيقول له ان هي ارض. طب قيم لي اللي فوق. فبيقول له ان هي سما. طب قيم لي نفسي. فبيقول له انك انت اسمك هيبكي ومستواك هو واحد، وانك انت مش من العالم ده وانك انت من عالم تاني. فبيرد عليه وبيقول له طب ينفع ان انا مثلا ان انا اروح للعالم بتاعي؟ فما بيردش عليه. وبنعرف كده ان فيها اسئله ينفع النظام يرد عليه فيها، وان فيها اسئله ما ينفعش النظام يرد عليه فيها. وبياخد الوحش في شنطته وبيمشي. وبنروح لواحده تانية ماشيه في طريق وبيجي لها صوت وبيقول لها ان في حاجه مميزه في الشمال يا ريت تتجه بسرعه. نرجع تاني لبطلنا وبنلاقي ان هو ماشي وبيكون بيقول على كده اكيد انا جيت العالم ده، فاكيد ليا بقى مهارات وقدرات وحاجات جباره. وبيجرب ان هو يعمل اي حركه، ولكن بيجي هنا الصدمه ان هو ما بيظهرش ليه اي حاجه. وبقول انا كنت عارف ان ده هيحصل، وبيكمل ماشي. فبقول بقى بما انها كده اكيد هيكون في اي حاجه ودليل ان انا اطلع من هنا. فبيكلموا النظام وبيقولوا ان في فعلا دليل وفي خريطه. فبقول بس يبقى الخريطه وهلف في العالم وهكتشف الدنيا. وبيفتح الخريطه ولكن بيلاقي ان هو اصلا كلها خطوط وهو مش فاهم فيها قد كده. وبقول هو ايه ده؟ هو ده الخط اللي انا مشيت فيه صح؟ فالنظام بيرد عليه وبيقول له اكيد هو ده الخط اللي انت مشيت فيه. فبيقول كده تمام، انا هرجع تاني مكان ما جيت. وبيحاول يرجع ولكن بيلاقي ان في لعاب نازل عليه. وبيبص فوق منه وبيبقى هيعملها على نفسه. والوحش كمان بيتخرع، ولكن مش بيتخرع من صاحبنا ده، بيتخرع من الهجمه اللي جت خلصت عليه. وبنعرف ان الالف اللي احنا شفناها من شويه جات له وانقذته. فبتقرب منه وصاحبنا بيبقى مش مصدق اللي قدامه، فبيشكرها على اللي هي عملته. وبيقول لها بيبقى متوتر ومش عارف يقول لها ايه. فبقول لها انت اسمك ايه؟ فبتقول له انا اسمي ايميليا. هو بيقول لها انا اسمي هيبك. فبتقول له انت يا ابني جيت العالم ده ازاي، او ايه اللي وصلك للمكان المجهول ده؟ فبقول لها مش عارف. فبيكون هيجيب لها غلطه بسبب ان هو مش عارف اي حاجه في العالم ده ولا حد هو جه هنا ازاي. بقول لها ذات نفسي انا ذات نفسي مش عارف انا جيت هنا ازاي، فلو انا عارف يعني كنت زمان طلعت من هنا فين. فبتقول له انت عارف انك هتطلع ازاي من الخريطه او المتاهه اللي انت جيت فيها دي؟ فبتقول له لا. فبتقول له خلاص اتبعني وانا عارف انا هوصلك لفين. وبيروح يشوا الوحش اللي صاحبنا اصطاده او بياكلوه او بيناموا على كده. وصاحبنا في بالليل بيصحى وبيفتح النظام وبيقول انا لازم اعرف كذا حاجه عن العالم ده واعرف اخصائيات النظام اكتر من كده. فبيبدا يفتح النظام ويشوف حالته وبيلاقي ان هو اسمه هيبكي زي ما احنا قلنا، وانه مستواه هو واحد ومهنته لسه ما اتحددتش، واللي مكتوب على مهنته حاجه غريبه وان هي مقيم مؤقت. المهم بيجي تاني يوم وبيصحوا هما الاتنين وبيكملوا ماشي زي ما هما. وهم ماشيين بتقول له طب وانت على كده مهنتك ايه؟ فبقول لها مش عارف. فبتقول له ازاي يعني انت ما تجيبليش مرض؟ ازاي في حد مش عارف مهنته؟ فبتقول له حتى انت عارف يعني نقابه؟ فلسه هيرد عليها. بتقول له اكيد انت مش عارف. وهي ماشيه بتقول له طب انت معاك مهاره ايه؟ فبيقول بالصدفه والله خريطه، يعني انا اقدر اشوف الخريطه. فعينها بتلمع وبتقول له ياه ازاي يعني انت معاك خريطه؟ دي حاجه مميزه. فبقول بس هي دي حاجه مش هجوميه يعني اكيد ملهاش لازمه. بتقول له يا حزين ده انت الناس كلها تتمنى ان هي تنضم لك، لان بالنسبه للحاجه ديت فدي حاجه مهمه قوي. بس فعلا هنعمل ايه؟ الواحد جاهل هو ما بيفهمش وما بيعرفش اي حاجه. فطبعا الكلمات دي بتنزل على صاحبنا زي الصاعقه. المهم فجاه فبيقول لها خلي في علمك تقريبا في ارنب ذكرون بلورات حاجه زي كده. فاول ما بتسمع الاسم بتقول له دلنا عليه بسرعه وبتشده كده من قفاه وبتقول له يلا بسرعه نجيبه، ده الارنب ده ليه فوائد كتير واول ما ناخده ونبيعه هيجيب لنا فلوس ياما. فبيبص لها باستغراب ويقول لها البت دي شكلها بتاعت فلوس. تقف معاه وبتقول له بقى ايه طب قبل ما تصطاد الوحش بتقول له ينفع ننضم كفريق، ولكن بترجع في كلامها تاني عشان ما يبقاش ان هي اللي عايزه
صاحبنا. فصاحبنا بيقول لها انا ما سمحتش، انت قلت حاجه. فبتقول فعالي بقى لا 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 انا لازم اصطاد الارنب ده الاول واحسس له ان انا حاجه قويه، وهو يجي لي بقى ويطلب مني، وساعتها انا ايه اتمسكن عليه واقول له قول لي ومش قول لي، وبتسرح في خيالها كتير وبترجع للواقع تاني. هو بتجهز هجمه قويه يا صديقي المشاهد، وبترزع الارنب، ولكن الارنب ده بيهرب منها. فهي طبعا بتبقى شكلها وحش. فبطلنا بقول لها بصي انا شفت حاله الارنب ده، وان الارنب ده اول حاجه ان هو عنده مهاره الهروب، ان هو يقدر يهرب من اي هجمه الا لو كان انك انت بتهاجميه في وقت هو بيهاجم فيه، وان هو غبي جدا، ده اللي انا شفته. فبتقول له طب وازاي هنصطاده؟ بقول لها بسيطه، انت هتعمل له مثلا سحر وهم او اي حاجه من اللي هي القدرات اللي عندك ديت، وان انا بقى هبقى انام له في المخرج الوحيد بتاعه وكده. وبيشرح لها او بيبداوا ينفذوا الخطه. الارنب مره واحده بيلاقي ان في حبل، فبيفضل يجري ورا الحبل ده لحد ما بيوقعوا في الفخ، ولكن ما بيهجموش عليه، وبيستنوا الفرصه المناسبه لحد ما بيلاقي صاحبنا وجبه ايه سهله، وبيجري عليه عشان ايه يخلص على صاحبنا، وفجاه يلاقي هجمه في وشه وبتخلص عليه. وطبعا بعد ما بياخدوا الغنيمه الحلوه ديت بتشكر بطلنا او بطلنا هيبكي وصاحبتنا ايميلي بعد ما بيخلصوا على الوحش وبينتقلوا للمدينه، وبيسالها بطلنا هيبكي وبيقول لها هو تقريبا الجوهر اللي معاك ده هيعمل كام؟ فهي بتقول له هيعمل 200 عمله ذهبيه، وبتقول له خلينا نروح للنقابه عشان نبيع الغرض اللي معانا. وبيقول لها تمام، وبيروحوا النقابه وبيكون في مجموعه من المغامرين واقفين، فبيرحبوا طبعا بصديقتنا ايميلي لانهم عارفينها، وبيقول لها غريبه انك تجيب شخص معاكي. فبتقول لهم ان ده صديقي وان انا اتعرفت عليه وانا جايه. فبيقول لها تمام، وبيسيبوا المكان وبيمشي. وطبعا بنعرف ان المجموعه دي تسمى بالعالم الفضي، وان القائد بتاعهم بيودع صاحبنا هيبكي وبيقول له بالتوفيق يا مبتدئ، وبيسيبه ويمشي. فصديقتنا ايميلي بتخش على صاحبتها على طول وبتقول لها اهلا جوي، وهي كمان بتسلم عليها وبتقول لها ان انا عايزه غرفه خاصه. ومعنى غرفه خاصه يا صديقي ان هي تقابل رئيس النقابه، وبتخش على رئيس النقابه. وصاحبنا اول ما بيشوف رئيس النقابه بيتصدم بان هو مفتول العضلات وكأنه شاف شبح ابو الصحاب، وبيقول له ايه ده يا عم الجسم الجامد ده. فرئيس النقابه بيتباهى طبعا بما ان في حد يعني عجب بيه وكده. فطبعا صديقتنا ايميلي وصاحبتها اللي جنبيها ما بيطقوهمش الاتنين على بعض من العبط اللي بيعملوه ده ابو الصحاب، فبيرش عليهم مانا او بيعملوا سحر وبيتلجوهم مكانهم. فطبعا ايميلي بتخش في الموضوع على طول وبتقول لرئيس النقابه بص احنا اصطدت وحش وطلعتم مني ديت، فخد قيمها وادينا صاحبي فلوسي. وبقول لها ان هي هتكون عامله 400 قطعه نقديه ذهبيه. فصاحبنا بيصدم من السعر الضخم ده، ولكن هنا الصدمه الاكبر يا صديقي ان ايميلي ما بتوافقش، وبتقول له يا عم ده من 3 سنين انت اديتهاني ب 233، يعني دلوقتي نقول هتعمل 800 قطعه ذهبيه. بقول لها هو انت واقع في الحساب ولا ايه؟ ماليش دعوه انا مش هتنازل عن 400. وبتقول له خلاص هروح ابيعها بقى في نقابه تانية والامبراطور وكده يعني. فهو طبعا بيرجع في كلامه وبيفضلوا يشاجروا مع بعض. فهي بتقلب له على الوش التاني وهو طبعا بيرجع لورا لانه مش ناقص يتخانق مع ايميلي بالذات لانها معروفه بالصحاب بجمدانها. فهي بتقول له انجز بقى وهات الخلاصه. فبقول لها 700 قطعه ومش هقدر ان انا ازود عن كده. فهي بتوافق وبترجع للوش التاني الطبيعي بتاعها وبتقول له تم عقد الصفقه بنجاح. وبتاخد صاحبنا وبتطلع من المكان وهي ماشيه معاه بتجيلها جواب وبنعرف ان العشيره بتاعتها عايزاها. ونروح مكان تاني يا صديقي وبنلاقي ان في فتاه ما نعرفهاش وبتكون ماسكه صوره بطلنا وبتقول كل ما اروح في مكان ما الاقيكش اكيد هلاقيك في يوم من الايام. نرجع بقى لاصحابنا وبنعرف ان ايميلي للاسف هنا وهتسيب بطلنا لانها في مهمه خطيره وما ينفعش ان هي تاخده معاه. فهو طبعا بيشكرها على كل مساعدتها والحاجات اللي هي اديتها معاه. فبتقول له بص انا هنا جهزت لك حاجتين، واول حاجه ان صاحبتي جوي هي نائبه رئيس النقابه، فلو عوزت اي حاجه او عرفها حتى انك انت هتروح فين عشان لو رجعت ابقى اقابلك واعرف انت فين. بقول لها تمام. اما تاني حاجه فانا سبت لك المكان اللي انا بستريح فيه او اللي بنام فيه، فانت روح برضك وارتاح هناك وملكش دعوه باي حاجه. فهو بيشكرها وهي بتسيبها وبتطلع تجري لانها مكسوفه بالصحاب وشكلها وقعت في دباديب صاحبنا او مهم يعني، وهي متسرعه كده فبتخبط في واحده. هو بنتفاجئ ان الواحده ديت اللي كانت بتدور على صاحبنا وبتقول لها المعذره انت شكلك كنت مستعجله. بتقول لها عشان انا رايحه مدينه زلفانه وهروح هناك لحاجه تانية. فبتقول لها والله عجبا الصدف انا هروح معاك انا كمان لان انا رايحه المكان ديت. فصاحبتنا ايميلي بتوافق لانها طيبه يعني. نرجع بقى لصاحبنا وبنلاقي ان هو ممدد على السرير وبيقول يا زمن لما الدنيا بتيجي عليا انا اتنقلت للعالم ده ليه؟ حد يعرفني ابوس ايديكم. بنروح لمكان تاني وبنلاقي ان الملك اللي بعت بطلنا للعالم ده بيكون اصلا شايف بطلنا وهو اللي نقله وبيكلم بطلنا وبيقول له بص يا ابن الحلال انا اللي نقلتك هنا وانا عارف دنيتك فين، ولكن بطلنا ما يكونش سامع منه حاجه. نرجع
نرجع بقى لبطلنا ونشوفه. وبيجي نعرف النظام اكتسب مهارتين، المهارة الأولى وهي العقل، المهارة التانية وهي قراءة الكتب المعالج، إن هو يقدر يعالج أي حد بمعنى أصح. بيقول طب ما أنا عايز أجني المال وعايز أقاتل، مفيش مهارات قتالية، كله كده تعب في تعب، يلا بقى أنا هصحى تاني يوم أروح النقابة. وبيكون جه تاني يوم وبيروح النقابة فعلا زي ما قال، وبيروح لصاحبتنا جو وبيقول لها ما تشوفي لي بنتي أي مهمة كده تكون خفيفة تمشي الحال. بتقول له بحالتك دي فأنت كده كده ميت لا محال. فهو طبعا بيصدم، ولكن بيكون هو عارف أصلا إن هو مش هيقدر إن هو يقتل أي وحش، لأن النظام هو جاي في الطريق قال له إنك أنت يا صاحبي تجنب المعارك. ولكن الصدمة الكبرى لما بيخش عليهم الفريق العالم الفضي، وبنعرف إن الرئيس اللي قال لصاحبنا بالتوفيق مبتدئ هو اللي مصاب، ومش مصاب بس إصابات عادية، لا ده دراعه ورجله كانوا طايرين، وده بسبب معركة خشاها كانت كبيرة، ويدوبك هم نجوا من المعركة ديت بأعجوبة. وبيسألوا عن رئيس النقابة لأن هو الشخص الوحيد اللي هيعرف يعالجه، ولكن هي بتقول لهم جوي إن هو أصلا مش هنا وإن هو لسه مغادر. هما بيبقوا قاعدين وقلقانين لأن ده صديقهم المقرب. فبطلنا بيتدخل بما إنه معاه مهارة العلاج وكده، وبيقول لهم ينفع إن أنا يعني أحاول أساعدهم. فبيبصوا له كده ولكن ما بيدهم حيلة، وبيوافقوا أي أمل يشعبطوا فيه. وصاحبنا بيبدأ يكشفه للنظام، والنظام بيقول إن هو مصاب بجروح خطيرة وإن العلاج العادي مش هينفع معاه ولازم العلاج الفائق بالصحاب. فبقول له طب وأنت مستني إيه، يلا بينا ننقذ حياة المغامر ده. ولكن بيوقفوا لأن نقاط المنى بتاعته قليلة وهي 56. فبطلنا فوق بيقول حد هنا بيعرف يستعمل العلاج الفائق، ولكن كلهم بيسكتوا وما بيردوش عليه. فهو بيقف وبيبقى زعلان إن هو هيسيب شخص يروح من إيديه من غير ما ينقذه. ولكن النظام بيفكره إن هو معاه مهارة العقد، إن هو يقدر ياخد مانع من الناس اللي حواليه. وبيقول لهم مفيش غير حل واحد بس، إن أنا أبرم عقد مع الجميع. أو فعلا بيبدأ يعمل كده، وأشعة صفراء بتبدأ تطلع منهم كلهم، ولكن مع ذلك برضك ما بتكفيش. فبتتدخل جوي وبتقول أنا هساعد، وهي كمان بتساعد. وأول ما بتساعد بطلنا بيتوهج بالقوة السحرية الجبارة اللي الكل بيتصدم منها من قوة ما هي بتضيع. بترجع إيده ورجله بأفضل حالاته، ولكن بسبب كده فبطلنا بيغمى عليه. تكون جات لجوي وهو بيقول لها ما فيش أي حاجة، أنت ليه تعبت نفسك وجيتي له. فهي بتشكره لأن اللي ما يعرفوش بطلنا اللي هو أنقذه ده يبقى أخوها. فهو بيصدم لأن يعني إزاي هو بشري وأنت مثلا كده. فبتقول له لأن أمنا أصلا مختلفة، أنا عندي أم وهو عنده أم وملناش دعوة صديقي بقى بالحاجات دي. المهم يعني إن هي بتشكره وهو بيشكرها وبتسيبه عشان يرتاح. نروح لمكان تاني بقى وبنلاقي إن في وحش غريب وبيكون بيحمي فتاة، وبيقول إن اللي هيقرب مني هخلص عليه، وما بنعرفش هو بيحميها من إيه. بنشوف بطلنا بعد ما هو رجع من النقابة وبيكون بيكلم عمنا كولونيا وبيقول له بص أنا عايز حراس سحريين أو يكونوا أقوياء. فبقول له يا باشا أوامرك عندي، ولكن الريحة الحلوة اللي طالعة منك دي. بقول له يا عم ابعد عني يا عم، في إيه، أنا ما عملتش حاجة غلط. بقول له يا اسطى أنت الريحة ديت يا اسطى مش أي ريحة بني آدم. بقول له ما ريحة حيوان يعني ولا إيه، ما تظبط كلامك يا عم. بقول له يا عم خلاص. هو بياخده وبيروح عند المغامرين اللي هيفرجوا عليهم، ولكن كلهم بيكونوا شوية عضلات منفوخة ما لهمش 60 لازمة. فبطلنا ما بيعجبهمش الكلام ده. فبقول له طب تعالى بقى اما افرجك على الناس التانية اللي اكيد هتعجبك الحاجة اللي محدش شافها. بقول له هو ده الكلام، ولكن يا اسطى الريحة الجامدة دي. بقول له يا عم ده كله عشان خدت شاور بس قبل ما اكلمك. بقول له ان كان كده ماشي يلا بينا نمشي. وبروح عند زنزانة غريبة، وهم نعرف ان الزنزانة ديت فيها اتنين، بيكون فيها الذئب يا صديقي والفتاة اللي هو بيحميها. فطبعا بيبص لهم، فالذئب بيكلمهم بطريقة وحشة. وبقول له انت ياض انت ايه اللي جايبك هنا، يلا اتكل من هنا عشان ما زعلكاش. بقول له يا عم اسكت ده انت دراعتك حتى مش موجودة. بيكلم عمنا كالونيا وبيقول له هو ايه اللي حصل مع الاتنين دول. بقول له يا ابن الحلال ده ذئب ودي فتاة، فهو كان بيحميها لانها هي بتخرج عن السيطرة من السحر وبتتعصب وبتكون خايفة يعني وكده، وهو بسبب ان هو حماها كتير فاتصاب، وده اللي حصل معاه. وبما ان بقى لازم الناس ديت تتحكم عليها العقوبات، فاحنا جبناه هنا لان هو اصلا مش شرير بس لازم يتحكم عليه. بقول له ها انا كده فهمت. فبيفعل عليهم عين الحقيقة، فبيلاقي ان الذئب مستواه 95 حرفيا يا صديقي، فبيصدم. فبيروح يفعل على الفتاة، فبيلاقي ان هي حاكمة او تبقى من سلالة حاكمة السحر اللي هي عندها سحر جبار لا متناهي، ولكن عيبه ان هو بيخرج على السيطرة. فبقول ان كان كده بقى فخلاص انا هاخد الاتنين دول. بقول له اصلا خدهم بسرعة ومشي من هنا اصلا انت ريحتك جامدة بفتيك. بقول له يا عم الله يرحمك سيبني بقى ان انت راجل تصرفاتك غريبة. وباخد الاتنين وبينتقل على الغابة وبيكون الاتنين واقفين. فالذئب بيتكلموا وبقول له بقول لك ايه انت جايبنا هنا ليه. فصاحبنا بقول له يا عم هدي نفوس، انا مش جاي ازعل ولا اعور، انا جاي نتفاهم معاكم انتوا الاتنين. بروح للفتاة وبيقول لها خلي في علمك انا اقدر ان انا اعالج لك الذئب ده، ولكن لازم طبعا ان انا استعين بيكي بالسحر اللي عندك، لان زي ما احنا عارفين يا صديقي فسحر بطلنا
قليل. فهي بتقول له اي حاجه ان انا اساعد الذئب فانا هعملها. فالذئب بيكون لسه هيعارض، ولكن الفتاه بتسكته لان هي عايزه ترد له جميل من الجمال اللي هو عاملها معاه. المهم بيعمل مع صاحبتنا العقد وبيبدا ان هو يفعل الشفاء اللامتناهي بتاعه، وفعلا ايدي الاتنين بيرجعوا زي ما هي وحالته بترجع احسن من الاول. فبيكون مستغرب وبيشكر بطلنا بيبص له بصه تانية وبيقول له انت هتضحك عليا، انت لسه ما تعفتش من التعويذه اللي عليك. فبيبقى مستغرب الذئب وبيقول له ازاي انت عرفت الحاجه ديت، يبقى انت ممكن من عالم تاني. فبطلنا بيقول له ازاي انت عرفت الكلام ده، بيقول له لان برضك انا من عالم تاني، وان اي واحد عنده قدرات بتاعت حكام فهو من عالم تاني برضك. ومعنى حكام دي يا صديقي ان العالم ده بيتقسم ل8 حكام، وان 8 حكام دول تقريبا بيبقى كل واحد جاب له واحد من عالم اخر، وهكذا وما هكذا. المهم يعني نكمل حكايتنا ابو الصحاب. ولكن بطلنا بيقول له خلينا نبدا نعالج اللعنه اللي عليك عشان تشفى على الاقل ولو شويه وترتاح. فبيبقاش مصدق ان هو هيقدر يفك اللعنه اللي عليه لانها حرفيا مقيده من كل مكان في جسمه يا صديقي. وبقول تفعيل فك اللعنه المستوى الاول، بتبدا اللعنه ان هي تظهر على صاحبنا الذئب اللي ما نعرفش اسمه لحد دلوقتي. المهم يعني وبيبدا ان في مقص فوق كبير ضخم بينزل على الراجل، والراجل بيبقى بيتألم جامد. فبطلنا بيكون خاف وقاعد يقرا على اخره لا يكون اخلص عليه ولا اعمل له حاجه. وبقول له اسطى بالله عليك ما تموت ولا يحصل لك حاجه، انا لسه جاي ولسه عايز اشوفك وقدراتك الجباره. ولكن بيبتسم له الذئب وبقول له يا عم انا تمام وافضل حالتي يا اسطى، ايه الجمدان ده، اما لو اتفك عليا كله انا هبقى عامل ازاي. وبشكره وبقول له بقول لك يا صاحبي انا عايز اكون تابع ليك. فبقول له يا عم انا اسمي هيبك يا عم، انت ما تلخبطش الاسامي، انا عايز يا اسطى اكون تابع ليك. فبيكلموا النظام وبيقول له معنى تابع ان هو يكون مخلص ليك مدى الحياه. فبيقول له ما قالوا احنا ليه نمنعه، يلا بينا. وفعلا بيبدا ان هو يعمل العقد ما بينه وما بينه عشان يفضل تابع ليه ومخلص ليه مدى الحياه. هو بيسميه من هنا صديقي شنكار، او كده بقى اسمه شنكار رسمي فيفيش كلام. اما البنت الصغيره فهي اسمها نانا. وبيمشوا من المكان ده وهم ماشيين فبيقفوا فجاه وبيقول له بطلنا قال انا عايز اسالك على حاجه عن قصه الفتاه ديت. فهي عندها قدره جباره او ان هي ما بتقدرش تتحكم في السحر بتاعها. فبقول له يا عم ديت حاكمه السحر هي اللي اديتها المهاره ديت، ولكن هي مش قادره تتحكم فيها. وبقول الحاكمه الشريره ديت نروح عند بقى الحاكم اللي فوق اللي هو جاب بطلنا، وبنلاقي ان حاكمه السحر واقفه له وبتقول له ده انت ليلتك سود عشان انت سويت وقتي مع الواد اللي انت جبته. نرجع لبطلنا وبنلاقيهم ان هم كلهم مجتمعين لان بطلنا قرر ان هو يبدا يساعد الفتاه، ولكن هو هيساعدها ازاي وهو مش معاه اي مهاره. بنعرف بقى ان الحاكم اللي فوق عشان ما يتنفخش لانه قاعد يتعجن حاليا وصاحبنا قاعد يسمع صوته من فوق وبيستغرب الذئب وبقول له اصلا انت بتكلم مين. بقول له اصلا انا بكلم النظام او بكلم الحاكم اللي فوق. فبيبقى مستغرب لان القدره دي جباره وما بتمتلكش مع اي حد، وان اللي يديك القدره دي يا صاحبي يبقى تعب بمعنى صح. فصاحبنا الحاكم اللي فوق بيكلمه وبقول له وصراحه يعني مش قوي انا بس تعبت حبتين وخلاص. انا بطلنا واقف قدام الفتاه اللي اسمها نانا وبنحكمه السحر اللي هي بتكلمه حاليا بتقول له بقول لك ايه نفذ اللي بقول لك عليه فعل مهاره العلاج الفائق وديت اصلا انا اللي مديها لك. فبطلنا بيستغرب لان كده في حكامين اتنين بيديله مهارات من مهاراتهم وهو بيسمع كلامها او بيبدا يعمل كده وبتطلع ارنب ولا من عارف ايه ده صديق صغير وبيكون شكله لطيف وبيقول لهم اهلا بيكم انا اسمي سوم. ان صاحبتنا ان انا اول ما بتشوفه بتاخده بالحضن وبتقول له تعالى وبتبدا ترش له. هو صراحه بيبقى منشكح وبطلنا بيروح يقرب منه عشان يلعب معاه. اما صاحبنا شنكار من ورا بطلنا فبيطلع حاله جباره. فبطلنا يبص ما يلاقيش حاجه يطلع حاله جباره. بطلنا يبص ما يلاقيش حاجه يطلع حاله جباره. بطلنا يبص ما يلاقيش حاجه. في اخر ما بيزهق بيبص له بقول له يا عم انت هتفضل تروشني انا حاسس ان في حاجه غلط بتحصل ورا منه. فبيتعصب مره واحده بقول له انا عايز اكل القطه دي. ايه ده يا اسطى انت مش كلب عشان تجري ورا القطط بقى وبتاع. بقول له ليه يا اسطى هي هتاخد مكاني وانت قاعد تحسس عليها وانت يا اسطى انت عقلك صغير. المهم صديقي بطلنا بيهديه في الاخر وهو بيعتذر له على اللي هو عامله لانه ما تعرفش يا صديقي زي ما علاقه القط بالكلب. المهم وبيتنقلوا عشان يشتروا معدات، وطبعا شنكار بيجيب له رمح ودرع ونانا بيجيب لها معده سحريه. اما بقى صاحبنا اللي هو القط فهنسميه المعلم فبيجيب له هو كمان طوق ما هي ما جاتش عليه. وبطلنا بيكون روحه تطلع لان هو اللي هيدفع الفلوس وبيخلصوا وبينتقلوا المكان اللي هيتدربوا فيه. واول حاجه بيقولها المعلم ان اللي مش متعلم السحر لازم يتعلمه، وعشان يتعلمه لازم يحس بيه او حد يدفق له سحر عشان يحس بيه. فبقول له صاحبنا طب انا مش فاهم اي حاجه. بقول له روح لعمنا شنكار وهو هيديك المفيد.
بيروح لشنكار وشنكار بيمسك ايده وبيقول له غمض عينك وانا هبدا اديك السحر. والمعلم بيقول لشنكار اوعى تزود السحر بدل ما تحصل كارثه، ولكن قد فات الاوان وده اللي حصل. وبطلنا بيتنقل لوعي شنكار وبيكون شنكار والالف مع بعض، ولكن صاحبنا هو اللي في عقل شنكار وبيتكلموا شكلهم اصدقاء مقربين. ولكن الغريب يا صديقي ان هم بيتنقلوا المشهد دموي جامد وبيكون الاصدقاء شنكار كلهم مقتولين على يد مين بقى؟ على يد الالف اللي كان قاعد جنبيها. والغريب اكتر ان هي بتبص له كلها بصه من غير اي رحمه، فبقول لها ليه قتلت ده كله وهم ما كانش لهم اي ذنب او ما عملوش اي حاجه او اي مكان. ولكن هي ما بتردش عليه وتبص له بنظرات بارده. واخيرا شنكار بيفوق بطلنا من الوعي الخاص بيه وبننتقل بقى لمكان تاني وبيكون في ايميلي واقفين محتارين قدام طريقين، فيا ترى يخش شمال ولا يمين. فطبعا بتقترح عليهم الفتاه اللي ورا ان هم يخشوا في الطريق اللي فيه ارواح كتير يمكن يلاقوا كنز او اي حاجه. واول ما بتسمع ايميلي كده فبتتحمس وبيخشوا من الطريق ده. والغريب ان هم بيلاقوا بيت كبير فاضي زي الفيلا كده يا صديقي. فايميلي والخادمه بتاعتها بيخشوا جوه، اما الصديقه التانيه فبتفضل واقفه بره لانها شاكه في حاجه. والغريب ان هم الاتنين بيفضلوا يحلموا بالكنوز وكأن حياتهم كلها اتغيروا ولقوا الكنز. اما اللي بره بقى فبتعرف ان في ارواح كتير في البيت ده، وان الارواح ديت ميزتها ان هي بتخلي اي واحد يحلم بالحاجه اللي هو عايزها. وبنعرف بقى ان مفيش اي كنوز ولا اي حاجه وان الارواح هي اللي مسيطره على عقولهم. نسيبهم بقى ونرجع لابطالنا وبتكون الدنيا فل الفل. بطلنا بيتعلم مع شنكار الرمايه وطفلتنا نانا بتتعلم السحر مع المعلم والدنيا اخر فل وعشرة. وبعد ما بيتعبوا كلهم بيقعدوا ياكلوا وبيكون اللي حضر الاكل هو بطلنا. وبطلنا بيعرف ان في وحش جاي عليهم فبيعرف شنكار على طول بيجهز نفسه وبالرمح بينهي الوحش الخنزير البري اللي كان جاي عليه. ونانا بتستخدم سحرها وبتطهر الوحش من الدم اللي هي فيه. وبطلنا بيستخدم سحره الجديد اللي اتعلمه على عمنا شنكار وبيرجعه كما ولدته امه. كان في كميه الانشكاح وبيخلص اليوم وبيقعدوا قعده رجاله مع بعض وبيقولوا يا جدعان الفلوس اللي معانا كده خلصت وعايزين نشتروا معدات نشتروا اكل نظبط الدنيا يعني، فاحنا لازم نعمل فرقه عشان نقدمها بقى في النقابه ويكون لها اسم. فطبعا بيقترحوا اسم ايه؟ فبيقولوا خلاص احنا هنسميها فرقه المطرقعين المطرشمين. لا خلاص هي فرقه المطرقعين هتبقى حلو عليهم. هم بيتفقوا وبيروحوا يقدموا في النقابه وبيتقابلوا وبيبداوا من رتبه اف. وصاحبنا بيجرب كده ان هو يصطاد وحش من الوحوش، ولكن بطلنا بعد جهد وتعب كتير اخيرا بيصطاد الوحش ده. ونانا بتجيب لهم فاكهه تقدر ان هي تتبع اي حد. وبعد ما بيخلصوا بيروحوا النقابه وبيقدموا الحاجات اللي هم جابوها وبياخدوا مكافئتهم وبيمشوا وبيكونوا فرحانين لانهم خلاص اشتروا كل حاجه. ومين اللي بيقابلهم يا صديقي وهم رايحين؟ رئيس النقابه. وبقول للواد هيبقى ايه يا اسطى انت عضلاتك مالها مفسفسه، انت مش قايل اخر مره هتتمرر وتعمل عضلات بفتيكه؟ ولا مين الراجل اللي واقف معاك ده؟ اكيد هو ده السبب اللي خلى عضلاتك مفسفسه كده. فبيتعصب شنكار وبيقول له ان مش كل حاجه بالعضلات يابا، عضله كبيره على الفاضي. فالاتنين على طول بيمسكوا بعض بسبب ان هم بيتخانقوا على العضلات يا صديقي. وبتيجي نائبه رئيس النقابه وبتستخدم سحرها وبتنهي الموضوع. الاتنين اللي مش راضيين يسكتوا دولت وبتيجي عليهم واحده كده وبتقول فلوس وفلوس يا ناس الحقوني. فبطلنا بقول مالها الحاجه الغريبه ديت؟ بيبص على الشنطه بتاعته ما بيلاقيهاش وهو كمان بيقول فلوس الحقوني. فبيقرر ان هو يمسك الحرامي ده وبيتذكر في زي فتاه صديقي هو ونانا وبيقعدوا كانهم نبلاء وحاطين كيس فلوس على اساس يعني ان هم يمسكوا اللص. وبنعرف ان اللص النادله اللي بتقدم لهم الطعام. فبعد ما بتقدم لهم بيبص جنبهم ما بيلاقوش الفلوس. فشنكار بيقول لهم الحقوها يا اولاد الليف قاعدين تاكلوا وتمرحوا وانتوا مش واخدين بالكم. وبيتبعوا بسبب الفاكهه اللي هم كانوا حاطينها في كيس الاموال. وبيدخلوا مكان كده تحت الارض وبيلاقوها ان هي كده بتعدي من جنبهم من غير ما هم يشوفوها. فسطلنا بسرعه بيقيمها وبيعرف ان دي الفتاه اللي هي سرقت منهم. فبسرعه بيلحقوها وبيزنوها في مكان كده ما فيهوش اي حد. وبتقول لهم بما ان يعني انكم كشفتوا هويتي وعرفتوا انا مين فانتم بقى غبيين لانكم جيتوا لحد هنا ورايا. وبتخبط على الباب فبيطلع فخ يا صديقي عليهم بسرعه. شنكار بيلحق بطلنا وبيزق عشان يلحقها. بيطلع يجري وراها ولكن هي بتكون مجهزه له فخ تاني وبيقع فيه. وبتقول له نسيت اقول لك مش كل حاجه بتتقيم يا حبيبي لان دايما العقل البشري هو الاذكى على الاطلاق. وبتبص عليه وبتعرف ان هو مش فتاه ده طلع راجل. وبتقول له بقى انت بتخدعني بس انت عيل عسول عشان كده هاخدك معايا تقيم لي شويه حاجات واديك المال بتاعك. فهو طبعا ما بيده حيله فبيوافق وبيروح معاه وبيقعدوا قاعده كده وهو بيفضل يقيم لها الحاجات اللي هي جايبهم لحد ما بيقع على اخر حاجه وهو الصوار. وبقول لها ان ده ملهوش اي عزا وصور خشبي يعني ولكن مكتوب عليها شكرا لكم يا اختي العزيزه لقد عشت حياه سعيده وانا دائما معك. وهي بتتاثر من الكلام ده وبطلنا بيتاثر معاه هو كمان لان دي اختها اللي
ماتت معاها، وبتشكر بطلنا لان هو ساعدها وبتديله الفلوس وبتقرب منه. وطبعا حفظا على سلامتك يا صديقي السنجل فانا مش هوريك اللي حصل. او بيتنقل بطلنا عند اصدقائنا او بيكونوا قاعدين مع بعض وبيقولوا له ايه اللي حصل وانت عملت ايه. بقول لهم صراحه قابلتها وهي ادتني المال بسبب ان انا ساعدتها في تقييم الحاجات بتاعتها، بس صراحه ما عرفتش امسكها. بس خلي بالك في المره الجايه عشان احتمال توقعك تاني. نسيبهم بقى ونروح لمكان تاني. وبالله الصديقه اللي اخيرا عرفنا اسمها واللي هي ايفا بتكون انقذت صحابنا الاتنين. وبعد ما بتنقذ ايميلي والخديمه بتاعتها بيقعدوا مع بعض يستريحوا. فايميلي بتطلع غرض من معاها وبتديها لايفا وبتقول لها ان الغرض ده يمكن تحتاجيه في يوم من الايام، لو انت بقيت في خطر فاستعمليه وانا هنجيلك على طول انتقال آني. فبتشكرها. وبعد ما بيستراحوا بيمشوا وهما ماشيين ايميلي بتقول لها انا في يوم من الايام لقيت ارواح بتكلمني او حاجه بتكلمني وتروح لأمة الشمال. وطبعا كان قصدها على بطلنا لما هي راحت له يا صديقي، ولكن هي ما بتكملش وبتقول لها بس كده. فهي اول ما بتسمع ايفا كده بيكون في وراها حاجه وشكل فيه انها كبيره يا صديقي. بتسيبها وبتقول لها اهو لحد هنا بقى انا هقدم استقالتي معاكم. نسيبهم بقى ونرجع لابطالنا وبنلاقيهم ان هم واقفين مع رئيس النقابه وبقول لهم صراحه كده انا لقيت في دوشه اليومين اللي فاتوا عن فرقه مسموهم المطرشمين، لا قصدي فرقه مسموهم المطرقعين، فعايزينهم يعني ان هم يخلصوا على اموات الاحياء بما انهم اقوياء وعاملين شغل عالي في اخر فتره وقاعدين يخلصوا مهمات بطريقه عبيطه. فطبعا هم بيبصوا لنفسهم وبيكونوا مصدومين. واكتر واحد مصدوم فيهم يا صديقي هو بطلنا لانه مفكر ان العالم ده ما فيهوش كده، ولكن عندهم فيه كل حاجه يا صديقي. ما تخيل اموات احياء، سحر، شعوذه، ايا يكن في الحياه موجود في ديت. فبطلنا بقول له عم انت بتقول ايه؟ مفيش الكلام ده. بقول له لا يا اسطى انتوا فرقه جامده، انتوا فرقه مطرقعين هتخلصوا عليهم بطريقه واحده من صباعكم. فطبعا بيوافقوا. ما هي كده كده لبسوها خلاص. بيرجعوا البيت وبيكونوا قاعدين مع بعض وبطلنا بيقول انا عايز ارجع العالم بتاعي فازاي هرجعه. فالمعلم بيرد عليه وبيقول له عشان اديك معلومات او اديك اي فايده عن العالم ده برضك انا لازم برضك يعني اروح دماس وحاجات من كده وقاتل وحوش وما الى ذلك. فبطلنا شنكار بيقول له يا عم دماس مين؟ انت عايز تموت الواد ولا ايه؟ لازم يتدرب ويكون اقوى وعضلات وبتاع ومهارات. فبيقول له خلاص نعلموه وندربوه. فهم بيتفقوا على كده وبيبداوا تعليم بطلنا من الصبح. وبنكتشف بقى ان عمنا دايروس معاهم واللي هو رئيس النقابه وبيقول انا جيت يا اسطى عشان اديك عضلتين زياده ولا اكبر لك عضلاتك. فبطلنا بيبقى فرحان، ولكن الابتسامه ده اللي بتروح اول ما بيبداوا التدريب لانه بيتعجن تدريب منهم الاثنين دايروس وشنكار يا صديقي. واحد يدربه على الرمايه والتاني يدربه على مهارات الجسديه. فبيجي اخر اليوم وبيكونوا كلهم قاعدين ومجتمعين. فبتمشي جيو وتانية لان عارفين ان انا عايزه تقول حاجه لبطلنا وبتروح له وبتبص له كده يا صديقي بنظراتها البريئه وبتقول له انت هتسيبنا وهتمشي. فبقول لها اكيد هيجي يوم وهضطر ان انا هعمل كده. فبتقول له خلاص انا عايزه اشكرك على كل حاجه انت عملتها عشاني وبتدي له جرعه الشفاء لانه تعب النهارده. فهو بيشكرها وبيقول لها ما تقلقيش ان شاء الله كل حاجه هتكون بخير. بتطمنها فينا الصحاب وانت عايز ترجع للعالم بتاعك. وبعد ما بيخلصوا القعده الجميله ديت بينتقلوا بقى عشان يبداوا يصطادوا وحوش هم الثلاثه وبيلاقوش غير هو وحش. فبيحاولوا ان هم يدوروا عليه. فصاحبنا شنكار بيحس ان في حاجه في الغابه اللي جنبيه فبيجهز سلاحه فبيلاقي بنت طالعه وبنكتشف ان دي مين يا صديقي؟ ان هي ايفا. وبتقول لهم معلش اصل انا جيت هنا بالغلط وكنت تايهه وخلاص انا عرفت الطريق وهرجع وانا اسف لو زعجتكم في اي حاجه. وبتحسس على دراع شنكار بطريقه غريبه وبتقول الدراع دي مش انا قطعتها ازاي في جزء منها اتشال اكيد في حاجه غلط. وبتسيبهم وتمشي. مش قلت لك يا صديقي ان البت دي وراها حاجه كده بقى منها. وبالله ان ابطالنا برضك مكملين يجروا على الوحش الغلبان وبقول لهم سيبونا اولاد الذين هو انتوا عايزين تخلصوا عليا. وبالله وصل لطريق مقفول فبقولوا له بس هنا بقى حموكشي وهنخلص عليك للنهايه. وبيجهزوا هجمه ولكن بنكتشف ان ده كان فخ من الوحش وان الوحش ده في حد بيتحكم فيه او الوحوش دي في جزء منها حد بيتحكم فيها وبنعرف اللي بيتحكم فيها هو ايفا. البت دي قلت لك يا صديقي ان مش هيجي من وراها خير. وفجاه من العدم بينطلق وحش وبيضرب بطلنا وبيوقعه على الارض وبيكون سائل في دمه وبيكون مش قادر ان هو يعمل اي حاجه. وشكلها دي نهايته ولا ايه؟ بطلنا شنكار بيبص لنا وبيقول لها بسرعه استخدمي سحر الغولم بتاعك وخديه ومشي من هنا وانا هحمي ظهركم. بتعمل كده بسرعه وبتاخد بطلنا على الوحش. وبطلنا بيقول لا رجعني ليه؟ هما بيستهدفوا شنكار مش بيستهدفوني. ولكن ما بتسمعلهوش وبتكمل في طريقها. وبنكتشف ان في 5 6 7 وحوش بيجروا ورا منها. فبتلاقي بسرعه كهف فبتخش جواه وبتسد مدخل الكهف. ولكن الوحوش برضك بطاقتها السحريه بتخترق الكهف ده. فبطلنا بيكون في حاله حرجه خالص فبيحاول ان هو يستخدم الشفاء ولكن بيقول له انت لازم تستنى شويه عشان تقدر تستخدم المهارات ديت. وان هنا بتعافر على خيرها بتعافر عشان بطلنا ما يموتش ولا هي تموت. وفي نفس الوقت الوحوش برضك ممكن تخلص المنى بتاعتها. وبطلنا بيبقى عارف ان هو لو فضل على الحاله ديت فكلهم هيكونوا في عداد الموتى. فبيحاول تاني مره واخيرا النوبه بتنجح والمهاره بتشتغل عليه.
كمان بتجيله مهارة زيادة وهي مهارة الاستدعاء، فعلى طول بيستخدمها هو مش عارف هي ايه. هو بيطلع له وحش اسطوري جبار بيكون مليان بالرعد من كل مكان، هو بيقول لهم انتوا الان في عداد الموتى وشايفهم كانهم صراصير، وهي ضربة واحدة من رعده بيخلص على عشرات الوحوش في لمح البصر، وبيكون خلصوا من الوحوش اللي قدام منهم. ولكن بنكتشف ان الوحش الاسطوري ده طلع المعلم وهو اللوط اللي مع بصلنا، وبيقول له عم هي طاقته خلصت وما ينفعش استخدم المهارات ديت لان انا كده كنت في كامل او جزء من قوتي يعني. بيقول له خلاص ماشي بس يلا عشان نلحق شنكار، لان انا متاكد ان في حد تاني بيستهدفه وان اللي حصل ده اكيد تخطيط من حد بس مش عارفين هو مين. نروح عند البت ايفا وبتقول ازاي من اخر مره قابلته هو لسه لحد دلوقتي ولسه بتفكر، وبنكتشف ان ديت يا صديقي هي نفس الالف اللي بطلنا شافها في احلام شنكار. يا نهار ابيض، شكلها نار ونار يا صديقي ومحدش يعرف اخرتها ايه. وبيكون هنا يا اخوات المشاهدين وصلنا لنهايه حلقتنا، فتنساش يعني تعملنا باللايك واشتراك جميل، ويلا سلام.